تخيل كده انك انت في يوم من الايام نازل من بيتك الصبح بتدور على شغل وانت في سن 60 سنة. كل باب بتخبط عليه بيتقفل قدامك، كل محاولة بتزيد وجع. السبب اللي محدش يعرفه ان الراجل ده كان واقف على اعظم قصة نجاح في تاريخ المطاعم. كان من صغره يتيم الاب وفقير، وفي سن 88 اتحول إلى الملياردير كولين ساندرز. ولد عام 1890 بالولايات المتحدة، وكان من أسرة فقيرة، وتحمل المسؤولية مبكرا بسبب موت والده وهو في السادسة من عمره. فاضطر إن هو يعمل بوظائف كتير، من ضمنهم السائق ومندوب مبيعات وكمان رجل إطفاء وكمان مزارع. ولكن بالرغم ده كله بيتم مطاردته. وفي سن 19 تزوج وأصبح أب لطفلين. بدأ يدرس القانون وأصبح محامي، وبالرغم من كده تم مطاردته. السبب إن هو تم مشاجرته بقاعة المحكمة مع موكله. وبعد سنين طويلة وهو في سن 40 اقترح إن هو يفتح مشروع صغير على الطريق السريع فوق بنزينة في ولاية كنتاكي. هو بايع دجاج مقلي، ومنها حصل على نجاح باهر، وحصل كمان على لقب الكولين. ومنها حصل على عرض بيع المطعم بحوالي 150 ألف دولار، ولكن رفض البيع. بعد فترة قليلة من النجاح تم سقوط المطعم. السبب إن تم تحويل الطريق السريع إلى مكان آخر، فاضطر إن هو يبيع المطعم بأقل من ربع السعر اللي تعرض له أولا. فتحولت الصورة من نجاح إلى فشل وفشل. وبعد كده السن بتاعه كبر، وفي سن التقاعد والتعاجز حوالي 60 سنة، لكن لم يستسلم. نزل بالعربية بتاعته أيام وشهور طويلة ما كانش بيرجع، كان بيبيت في العربية. السبب إن هو يعرض وصفة الفراخ على المطاعم. ولكن المفاجأة، كل ما يروح لمطعم قبل ما يحكي له الوصفة يقول له لا. السبب إن كل ما يروح لحد من قبل ما يبص في الوصفة يقول ده كبر السن، كبر يعني الوصفة بتاعته قديمة، ولكن محدش توقع له شيء. وفي مطعم صغير لسه كان فاتح وكان صغير لسه ما بدأش، قبل إن هو يشوف الوصفة. وهنا المفاجأة إن الناس جاله إن دي ليس وجبة فراخ، إن هي إدمان للطعام. وهنا بقى بدأ الناس اللي هم كانوا بيروح لهم إن هم يقبلوا يشوفوا الوصفة يتصارعوا عشان يتجادلوا مع الكل وياخدوا منه الوصفة. فهنا بقى تحول من بائع كان ينام في سيارته أيام طويلة في البرد ويطرد من أبواب إلى إمبراطورية من آلاف المطاعم تحمل صورته واسمه. وفي عام 1963 وصل فروع كنتاكي إلى 600 فرع. وهنا بقى اتخذ قرار إن هو يبيع كل ما يملك لمجموعة من الشباب المستثمرين، مقابل إن هو مبلغ مال ضخم مما يعادل بالملايين، وكمان إن هم يحمل صورته واسمه، وكمان إن هو يبقى الصورة المباشرة للشركة والشعار لها. وبعد ده كله في سن 88 سنة أصبح الملياردير الكولين ساندرز. السبب إن هو ما استسلمش ولا هو يأس، هو كمل وعافر عشان كان هدفه في كده. وبعد النجاح اللي حصل عليه دوت ما كانش بيستسلم، كان بيسافر أيام وشهور عشان يراقب الوصفة بتاعته، كان فيها تزوير. وبس كده يا صديقي، ما تنساش تكتب لنا في الكومنت لو انت في مكانه كنت هتستسلم من بعد كام مرة. هو رقم تقريبا حوالي اترفع 1090 مرة. وبس كده يا صديقي، كان معاكم يوسف اليوناني.